ليلك ما تدري احنا نشتري لها هدية مال عيد ميلاد اني وابوها. الهدية قالت عجبتني وهي ما تدري شنو هاي الهدية. يعني هي عجبتها بس احنا ما قلنا لها احنا اشتريناها الها ورا ما قالت كلش عجبتني. هدية عيد ميلادك. ايش تتوقعين؟ حاولي حزري. Guess guess. ايش تتخيلين فد شي؟ شنو هو؟ ما يعني احنا لا شنو هو؟ شنو هو؟ شو يجي ببالك بداخل؟ فد شي. ملابس؟ وبعد؟ ملابس. بس ملابس؟ Okay فتحي يلا ليلوكا فتحي بس دير بالك. هي خل تفتحها صرنا. هي خل تفتحها. فتحي دير بالك دير بالك دير بالك. اوه اشتريتيها؟ اشتريتيها؟ شيلي شيلي شو طلعي طلعي. شو اشتريتيها؟ طلعي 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 طلعي. شو اشتريتيها؟ شفتك هواية مرتين ثلاث مرات شوفي. شوفي. شو اشتريتيها؟ اشتريتها الك، رجعنا انا وابوك اشتريناها الك، رجعنا للبيت. شوفي. حلوة حلوة الهدية؟ شوفيها. هاي box؟ هذا ال box؟ اخذتوها من ال display لو طلبوها ثانية؟ نفسها اللي انت كمشتيها واللي ردتيها. طلبتوها هاي بال display؟ اي بال display، ما عندهم غيرها. خفنا لا نرجع عليها وتكون مبيوعة. ها؟ اخذناها لانه انت كنت رايده اشتري لك هديه وما ادري شو اشتري لك. ما يسالون عن سعرها، هاي تسوى ملايين مو؟ لا هاي الك. لان بها رقم 7 17. شنو رقم 7؟ 17 ايدها. 7. ها ديدو حلوة؟